Ah, moi j'en peux plus, c'est vraiment des connards, j'en peux plus. Ils ont que ça à foutre, putain, ils ont rien d'autre à faire, ils vont pas à l'école, ces putains de gosses. Arrête, arrête. Maman, arrête. Hey, Chouma. Non, non, Chouma, arrête. Arrête. Tu connais la police? Non, non. Tu connais la police? Police? Qu'est-ce que tu fais là? Qu'est-ce que tu fais là? Oh, sa fille! Ouais! Je suis pas dit que كان ليا ضروري ندير رياكسيون. علاش هاد الشيء وقع في بلادي؟ ليس في المغرب، بلادي، بلادي الرشيديه. كيفاش هنا ناس الرشيديه معروفين بالكرم وحسن الضيافه، وكيفاش كتخليو ولادكم هاد البراش اغريسيو هاد لي توريست في الطريق؟ هاد البلاصه كنعرفها مزيان، راه الطريق اللي كتدي من اوفوس لارفود راه معروفه، يعني ملي كتخرج من الرشيديه وحشوم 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 وحشومه تخليو هاد البراش يتفلاو على هاد الناس. وانتم تشوفوا بان راه السيده مسكينه كتبكي والسيد مسكين راه بقى فيه الحال. مهم حشوم عليكم، شو هذوك البراش ديالكم خصكم تشدوهم، خصكم تشدوهم. وصراحه بيني وبينكم راه خصهم شويه العصا، بيني وبينكم خصهم شويه العصا، لان ولادنا ما خصهمش يكونوا قطاع الطرق هكا للناس اللي جايين السياح باش يزوروا بلادنا وباش يشوفوا المناطق ديالنا، وخصوصا ديك البلاد راكم عارفين بان فقيره بزاف ومحتاجه للتوريست باش يطلعوا شويه الاقتصاد ديالها، مع ان غير داكشي في ديك البلاد راكم عارفين. هو لازم تعلو هاد البراش اللي هما يتفلاو على عباد الله ويديروا فيها قطع طرق حشومه، زيروا شويه ولادكم، زيروا، حيت ولاد ديك المنطقه معروفين بالجود وبالكرم.